الله الرحمن الرحيم. في مجال التعليم طبعا في حاليا مشكلة كبيرة خالص ظاهرة طافحة على السطح، يعني اللي هي عبارة عن مشكلة المعلمين المساعدين. دول معلمين من 3 سنين، من 2013 تم التعاقد معهم واشتغلوا في المدارس صراحة لفترة طويلة 3 سنين، ولكن كان في شرط العقد انه لازم يكون حاصل على دبلوم تربوي، وادوهم مهلة 2 وخدوا مهلة سنة زيادة، ولكن في بعض المعلمين لم يحصلوا على هذه الدبلومة نظرا في بعض عندهم تخلف، في بعض منهم رسب، في بعض منهم برضو الدكاترة متعندين بتوع الجامعة في الحصول على هذه الدبلومة، وبناء عليه 3 سنين عدوا على هؤلاء المعلمين وتم فصلهم تلقائيا. احنا تواصلنا صراحة مع وزير التربية والتعليم كثيرا، 2 3 خالص صراحة، وبعد كده برضو حول الموضوع للجنة الإفتاء بالفتوى في الوزارة، وحولوه لمجلس الدولة كمان، وقالوا على انه خلاص هم استنفذوا كل فرصهم ولهمش. لكن ان شاء الله برضه عشان خاطر اسر وناس بيوت مفتوحة بتاكل عيش، ان شاء الله هنتواصل مرة اخرى وان شاء الله يكون في فرصة للمستقبل. يعني برضه عندنا احنا مركز زراعة مستوى المحافظة، المركز الوحيد ما فيهوش مدرسة تجريبية. انا عملت طلب برضه للسيد وزير التربية والتعليم بعمل مدرسة تجريبية في داخل مركز زراعة او سموها مدرسة مميزة يعني. واحنا عارفين طبعا المدرسه التجريبيه دي مش هيشيل مدرسه مره واحده على طول. انا طلبت منه برضه، انا عندي داخل مدينه درام مدرستين، في عندي ثانوي بنين وثانوي بنات، قلت له افتح لي فصلين ثلاثه كده الحاقا بهذه المدرسه حتى يتم تدبير المدرسه ان شاء الله مستقبلا. يعني لا في مشكلة برضه المعلمين اللي هم 30,000 معلم، وبرضه السيد الوزير متواصل معنا إن شاء الله، بحيث خاصة إنه فيهم بنات طبعا متغربين من بيوتهم، ولكن الراجل قال حنزول كل السيدات حنرجعهم مكانهم مرة أخرى يعني.